اللي محاكي تاي اللينا جبتيه منين؟ دي الوان ميه. انتي ناسيه ولا ايه يا كوكي ان المس قالت لنا النهارده في الحضانه لازم تجيبوا بكره معاكم وانتوا جايين الوان ميه؟ يا نهار الابيض احنا نسينا. يا نهار الابيض يا توت احنا نسينا صحيح. هنحمل ايه؟ طب مس نولا بكره هتعاقبنا. ايوه يا لاو يا ميزو، استنى لما نقول لماما كده تجيب لنا الوان ميه. واحنا هنلاقي مكتبه فين فاتحه دلوقتي؟ اكيد مش هنلاقي. استنى بس انت ما تبقاش فقري كده، ان شاء الله هنلاقي. انت جبتيها منين يا لانا؟ انا جبتها من المكتبه اللي عند المدرسه، كان في واحده قاعده هناك وانا جبتها منها. طب انت ما قلت الناس ليه فكرتينا؟ انا بحسبكم فاكرين والله. طيب ماشي خلاص يا ماما يا ماما. خير يا كوكي، في ايه يا حبيبتي بتنادي ليه؟ يا ماما احنا عايزين الوان ميه. عايزين الوان ميه دلوقتي؟ واجيبها لكم منين الوان الميه دي دلوقتي؟ يا ماما ميس نولا بكره هتعاقبنا في الحضانه لو احنا من غير الالوان. طب وانا اعمل ايه؟ طب ما قلتيش من بدري ليه يا حبيبتي؟ ده الساعه دلوقتي بقت 9، مستحيل تلاقي مكتبه فاتحه. يا ماما ان شاء الله هنلاقي، بس تعالي نشوف المكتبه. يا حبيبتي مش هنلاقي والله، مستحيل تلاقي مكتبه دلوقتي فاتحه، كل المكتبات بتقفل بدري. يا نهار ابيض، طب ده احنا كده نتعاقب بكره عقاب كبير قوي. الوان ميه للبيع، الوان ميه للبيع. مين اللي عايز الوان ميه للبيع؟ معايا الوان ميه للبيع. الحي مام، في واحده بتنادي بره بتقول الوان ميه للبيع، ما تيجي نبص عليها كده من البلكونه. يا حبيبتي مين بس اللي هتنادي دلوقتي الوان ميه للبيع؟ والله يا ماما سمعتها. انا كمان سمعتها، بس يعني انا حاسه ان هي حاجه غريبه قوي، واحده تبيع الساعه 9 ولا الساعه 10 بالليل الوان ميه. الوان الميه دي بتتباع في المكتبه، اللي يخليها تلف بالوان الميه؟ ما حلفش يا ماما، تحلي بس نشوف يمكن نستلم منها احسن ما نتحاكم. طب تعالي كده نبص، مع ان انا خايفه ان انا اطلع. تعالي نبص عليها من البلكون. يلا بينا نبص عليها. اي ماما شفتيها؟ والله يا كوكي مش عارفه اشوفها من الشباك، لازم انزل تحت، بس انا خايفه انزل. يا ماما انزلي والله زمانها ست بتبيح. ايه المشكله يعني؟ ما تخافيش مش هتخطفك، انت كبيره. طيب ماشي يا ولاد انا هنزل، بس لو اتاخرت عليكم اعرفوا ان في حاجه غلط ولازم تتصلوا بالبوليس على طول، ما تتاخروش. حتى لي يا ماما خلاص انا هنزل دلوقتي وهقفل ورايا الباب وانتوا اوعوا تفتحوا. حتى لي يا ماما ما تخافيش. استر يا رب، اديني خرجت اهو سمعت كلامهم. انا عبيطه اسمع كلام العيال، ربنا يستر وارجع البيت بالسلامه يا رب. ايه ده فعلا في ست قاعده اهي، بس بالالوان غريبه. انا فكرت ان حد بينصب علينا. يا ستي يا غلبانه، انت ايه اللي مقعدك دلوقتي وبيخليكي بتبيعي في الضلمه دي؟ اعمل ايه يا ست هاني؟ قوليلي بس اعمل ايه؟ اكل العيش مر، وانا لازم انزل واشتغل ولازم اجري على اكل عيشي، ما ينفعش افضل نايمه في البيت. حول الله يا رب، حول الله يا رب. طب انت ما فيش حد ينزل يبيع مكانك في الضلمه دي؟ لا والله ما فيش، وده اخر حاجه معايا، وكنت عايزه ابيعهم علشان اروح. والنبي يا ست هانم تشتريهم مني علشان امشي واروح، الحق اروح احسن، انا خايفه قوي وانا واقفه هنا في الضلمه. يا حول الله يا رب، يا حول لا اله الا الله. طيب ماشي خلاص انا هشتري منك، انا عايزه منك كل الوان الميه اللي معاكي دي. طيب تمام ماشي، انا هاخدهم منك كلهم، بس انا عايزه اعرف دلوقتي انت هتروحي ازاي لوحدك؟ ربنا المعين بقى، هعمل ايه؟ مضطره، والمضطر يركب الصعب، لازم ابيع كل اللي معايا واروح. لا اله الا الله، ربنا يقويكي يا ستي على اللي انت فيه. هو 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 يا نهار ابيض، انا خايفه قوي من الكلاب، خايفه قوي من الكلاب، معرفش هروح ازاي يا حبيبتي. طب انت مفيش حد يجي ياخدك؟ لا والله يا ست هانم مفيش خالص حد يجي ياخدني. لا اله الا الله. طيب مش عارفه اقولك ايه والله. طب انت ما عندكيش حد يجي يوصلني في الضلمه دي؟ لا والله يا حبيبتي، حتى جوزي مش موجود، والله لو جوزي احمد موجود كان وصلك، بس ما فيش غير انا بس وولادي في البيت. خلاص خدي مني الالوان دي، خلينا اروح. طب بقولك ايه، انا هعرض عليكي حاجه.
يعني يا رب توافقي. انت ممكن تيجي تباتي عندي النهارده والصبح تروحي. يا اكون بجد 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 اكون شاكره ليكي فعلا لو خدتيني عندك النهارده ان انا بيت. وفي ناس كده طيبه في الزمن ده. معلش يا حبيبتي، الناس لبعضيها وكل واحد لازم يعمل خير عشان يلاقيه. طب ماشي، شكرا. يعني انت هتاخدي مني الالوان دي وكمان هتبيتيني عندك؟ ايوه يا حبيبتي، يلا بينا على البيت، وان شاء الله تباتي والصبح تروحي لولادك بالسلام. شكرا جدا ليكي، ده انا كنت مرعوبه خايفه بقول يا ترى انا هروح ازاي في الضلمه دي وصوت الكلاب ده رعبني. طب يلا تعالي بقى. انت يا ماما، انت مين اللي انت كاتباها محكتيه؟ انت ما لقيتيش غير الست دي تكبيها ليه بس كده يا كوكي يا حبيبتي؟ ده ست غلبانه خالص، لقيتها في الشارع اللي كانت بتبيع الالوان وجبتها. يا ماما دي ست سليله بتخطف عيال لسه خياله، بنشوفها دايما احتى قدام المتلسه. ايوه يا ماما، انا بشوفها على طول احتى قدام المتلسه وبيقولوا ان دي بتخطف العيال لسه خياله. لا يا حبايبي، اكيد في غلط في الموضوع، دي باين عليها ست غلبانه وست طيبه قوي. لا يا ماما والله بيقولوا كده يا حبيبي، مش كل حاجه الناس تقولها تبقى صح، اكيد في سوء تفاهم في الموضوع. يا ماما بقولك بتخطف عيال الصغيره تقولي لي سوء تفاهم؟ يلا اقولك تودينا في داهيه شكلك كده. يا لهوي، انا يعني انا عملت في نفسي عامله سودا ولا ايه؟ ده انا شكلي غلطت غلطه عمري. ايوه يا ماما، غلطت غلطه عمرك انك انت دخلتيها يا ولاد، بس دي شكلها غلبانه خالص. يا ماما سماحي مننا يا ماما، بنقولك بتقعد قدام المتلسه وبيقولوا ان هي بتخطف حيال. حول الله يا رب. طب تعالوا كده نبص عليها نشوفها بتعمل ايه، بدل ما تخدرنا ولا تخطفنا ولا تعمل فينا نصيب. يلا تعالي يا ماما نبص حليها. يا ولاد حرام عليكم، دي شكلها نايمه اهي في سبع نومه، دي شكلها تعبانه قوي يا عيني. يا ماما سمانها بتضحك حليك، سمانها حامله نفسها ان هي تعبانه ونايمه، بس هي مش نايمه، دي حلميه هتصحى دلوقتي تحطنا كلنا في السوال. لا اله الا الله. طيب اطلعوا بقى انتوا ناموا، وانا بقى ذنبي بقى هفضل متذنبه كده طول الليل لحد الصبح ما يطلع وتتكل على الله. طب تحلي يا ماما محنا القطه حسن احنا خايفين. طب تعالوا انيمكم في السرير واقفل عليكم الاوضه. الحمد لله الولاد ناموا، الولاد كانوا مرعوبين. انا بقى هفضل صاحيه كده استخبى فين يا ربي؟ انا لازم اشوف لي حته استخبى فيها علشان لو طلعت عملت فينا حاجه ابقى انا صاحيه ما تعرفش ان انا مستخبيه لها. ايوه كده حلوه قوي، ما هيش هتشوفني. خليني ورا الكرسي كده بقى طول الليل وانا قاعده بقى متذنبه لما اشوف اخرتها ايه. ايوه بقى كده، ايوه البيت ده مليان حاجات حلوه قوي. حلوه التلاجة ديت والمروحه ديت شكلها حلو قوي. انا شكلي كده محتار اخد ايه ولا اخد ايه. انا هشيل المروحه دي خفيفه يا دوبك واتكل على الله، اسرق حاجه احسن ما اصحاب البيت يصحوا. ايوه هي المروحه الجميله دي اللي انا هاخدها دلوقتي. استر يا رب، ايه صوت الخروشه اللي تحت دي؟ ايه الصوت الغريب اللي تحت ده؟ يا ربي ده باين لها صحت ولا ايه، وشكلها ناويه تيجي تقتلنا ولا تخطفنا. استر يا رب لما انزل بالراحه كده واشوف ايه في ايه تحت بيحصل. ايوه حلوه اوي كده كده، مية مية. خدت المروحه الجميله دي، اشيلها بقى والحق اخلع من هنا قبل اصحاب البيت ما يصحوا. ايه ده يا حراميه؟ يا حراميه بتعملي ايه هنا؟ انا شفتك يا حراميه، حرام عليكي. انت بتعملي ايه يا فشتك؟ مسكتك، حرام عليكي، ده الناس هنا ناس غلابه وطيبين وساعدوني. انت يا بت بتعملي ايه؟ بت لما تبتك، ده انا ست البنات كلهم. قومي يا اختي قومي يلا. يا نهار اسود، دي شكلها مسكتني. خلاص سيبيني، حرمت. خلاص هسيب المروحه وهمشي. تسيبيها؟ قومي يلا قومي، بدل ما هخلي اصحاب البيت يطلبولك الشرطه. هو في ايه؟ ايه الدوشه دي؟ ايه اللي حصل يا ست انتي؟ هو انتي كنت بتسرقينا ولا ايه؟
النعب عليكي يا ست هانم والله ابدا. ده انا كنت وانا نايمه سمعت صوت خروشه، قمت اشوف في ايه، لقيت الحراميه ديت بدريه بتسرق المروحه وماشيه. جيت انا مسكتها لك عكشتها حته على، انما ايه ما خدهاش حمار في مطلع. الحمد لله الحمد لله انك انتي مسكتيها، الف شكر ليكي. لا شكر على واجب يا حبيبتي. هو انتي بعد الخير اللي انت عملتيه معايا انا اقدر اتكلم ولا اقدر اعمل حاجه؟ شكرا شكرا ليكي بجد. يا ماما الست الدوسة دي اتخدتين، الست الحلمية دي كان عملت لك حكا ولا ايه؟ لا يا كوكي يا حبيبتي والله الست دي طلعت ست كويسه قوي ومحترمه وغلبانه، انقذتنا من الحرامي، لولاها كان زماننا دلوقتي مقتولين وكل اللي في البيت متاخد. معقول؟ لا طبعا اكيد بتضحك عليكي يا ماما بتختعي. لا والله يا كوكي دي طلعت ست غلبانه قوي وانتي ظلمتيها. معقول ان سلمتها يا ماما؟ والله بيقولوا بتخطف العيال. انا يا حبيبتي اخصى عليكي والله العظيم ابدا، ده انا ست غلبانه ببيع سلايم صلصال الوان ميه كده يعني. انا اسفه يا ستي يا غلبانه ان انا ظلمتك. يا كوكي يا حبيبتي احنا ظلمناها، الست دي باين عليها ست كويسه قوي، والمفروض ان احنا ما نظلمش حد وما نقولش حاجه في حد مش موجود، او نعمل الخير دايما وما نستناش اي مقابل ليه. والحمد لله ان الست دي فعلا طلعت مظلومه. صح يا ماما، اصحابنا حلوين، ما تحملوش زي كوكي وميسو وتشكوا في الناس، ودايما تحملوا خير. لو حكبتكم الحلقه احملوا لي لايك واشتراك علشان انا بحبكم. بتحبوا قناه حدوته مع كوكي؟ لو بتحبوا قناه حدوته مع كوكي اعملوا لي لايك واشتراك علشان يوصلكوا كل حلقاتنا الجديده، عشان انا بحبكم كتير كتير كتير. يلا باي باي.